فيديو النهارده بعنوان أغرب القرارات اللي ضيعت مليارات، وتقدر تقول عليه غرائب وطرائف البيزنس. تخيل معايا شركة تضيع مليارات الدولارات بثلاث كلمات بس. لا مش عايز. تخيل إنك كنت تقدر تشتري جوجل بمليون دولار بس وتقول لا، وفي نفس الوقت يتعرض عليك فيسبوك برضه بمليون دولار وتقول لا. ياهو كانت الملك الوحيد للإنترنت زي جوجل دلوقتي. التسعينات ياهو كانت كل حاجة، كانت الإيميل، شات، اخبار، محركات بحث، كل حاجه. في 1998 شابين صغيرين عرضوا على ياهو ان هم يبيعوا لها جوجل بمليون دولار بس ياهو قالت لهم بضحكه خفيفه لا مش محتاجين. ممكن تقول مش مشكله. في 2006 مارك عرض فيسبوك على ياهو ان هم برضو يشتروها بمليون دولار. في الاول قالوا له ماشي خلينا نشوف، بعد كده ليلوا المبلغ لنص. طبيعي مارك رفض، والباقي انتوا عارفين. المصيبه الحقيقيه ان ياهو حاولت تنافس جوجل محركات البحث، لكن دايما كانت متاخره. هنا تتباع ياهو ب 4.8 مليار دولار بعد ما كانت ب 125 مليار دولار. بمعنى صح ياهو انتهى. وهنا بقى لازم تبقى عارف ان الدنيا دايما بتدينا فرص. مش لازم يكون الناس اللي جامده قوي على الساحه اللي انت شايفهم جامدين هيخليهم دايما جامدين، وان انت في يوم من الايام ممكن تكون اجمد منهم. بل الحيتان اللي انت شايفهم حيتان انت ممكن تكون حوت اكبر منه بكتير. قول لي بقى في الكومنتات ايه اكبر غلطة شفت شركة كبيرة عملتها. سلام.